هاي عملية قص السائل الزجاجي، دا تشوفون هذا السائل الزجاجي هي عملية مال شبكية، دا ننظف النزيف من السائل الزجاجي. هذا النزيف تشوفوه أبيض لأن قديم وداخل بيه دم، فهسه دا ننظف، دا نقص السائل الزجاجي من الأمام والخلف، دا نقطع السائل الزجاجي الأمامي من الخلفي على مود نوصل إلى العصب البصري ومركز الشبكية. دا نشيله، دا نقطع باعو باعو، قطعنا ورحنا على السائل الزجاجي بالنص وين كان مكان النزيف. وهسه دا نسوي الليزر، بعد شلون حلو دا يسوي الليزر، جميل جدا، بداعة شقد حلو سنافرنا. وهسه هاي ليش؟ لان لازم هاي كل المناطق اللي ما دا يوصلها الدم لازم نسوي لها ليزر. شوفوا هذا الليزر 360 درجة بكل مكان ليزر موجود، وشلنا النزيف ونظفنا مركز الشبكية من التليفات.